السؤال الثاني اللي جالي: ما هو المقصود من عبارة العذارى الحكيمات؟ احنا عندنا كتاب الخلاجي المقدس طبعة سنة 1902، والمعتبر أنه هو الكتاب الرسمي في الكنيسة القبطية. في صلوات رفع بخور عشية في حاجة اسمها البركة الأولى. البركة الأولى في رفع البخور في نهاية صلوات عشية مكتوب كده: وكل مصاف لباس الصليب والأبرار والصديقين وجميع العذارى الحكيمات. وفي حاشية عن العذارى الحكيمات بتقول: أي كل القديسات العذارى في كل زمان، لا المذكورات بمثل في إنجيل معلمنا متى إصحاح 25 الممثل بهن جميع المؤمنين ذكورا وأناثا. يعني المقصود بالعذارى الحكيمات مش العذارى الحكيمات اللي السيد المسيح اتكلم عنهم في مثل ال10 عذارى، لكن العذارى الحكيمات هم كل القديسات اللي أرضوا الرب بأعمالهم الصالحة. العبارة دي بتاعت العذارى الحكيمات بتتكرر مرة تانية في حاجة اسمها البركة الكبيرة. بيقول: والقديسين أبا قير ويوحنا أخيه. يعني أنا بجيب البركة من نصها أو من أواخرها: والقديسين سرجيوس وواخس والقديسين قزمان وإخوته وأمهم. فهنا واضح إن البركة بنطلبها من قزمان ودميان وإخوتهما. وأيضا بنلاقي برضو في البركة الكبيرة في رفع البخور: وكل مصاف لباس الصليب والأبرار الصديقين وجميع العذارى الحكيمات. وينبغي أن ننتبه لنقطة مهمة: نصوص الصلوات الليتورجية القديمة لا ذكر فيها لكلمة الراهبات، لكن بيذكر بدل كلمة الراهبات بيذكر العذارى، وهو ما نجده في قداس القديس غريغوريوس وقداس القديس كيرلس الكبير. فمثلا يقول الكاهن: اذكر يا رب الأساقفة الأرثوذكسيين الذين في كل موضع. وبعدين الشماس يرد، الكاهن يكمل ويقول: والقسوس والشمامسة والإيبودياقونين والأغنسطسين والمرتلين والقراء والرهبان والعذارى. العذارى هنا لا يذكر كلمة الراهبات، لكن النصوص الليتورجية القديمة بتسميهم العذارى. ديت فكرة عن السؤال اللي جالي: ايه هو موضوع العذارى الحكيمات؟ وده هل ده يعتبر يعني رمز كده ولا مقصود بأشخاص معينين؟ لا، مقصود بأشخاص معينين. جالي سؤال أيضا بيقول: هل وجود بصلوات موسى رئيس الأنبياء في نهاية الهوس الأول وبعده بشفاعة العذراء والدة الإله القديسة مريم، هل دي أحد التأثيرات اليهودية على الكنيسة؟ باعتبار يعني أنه تم ذكر موسى النبي قبل ذكر العذراء مريم. لا، دي مش تأثيرات
يهودية. نهاية الهوس الثاني بصلوات المرتل داود النبي: يا رب اغفر لنا خطايانا. وبعده يذكر بشفاعة العذراء: يا رب اغفر خطايانا. اللي أنا نفسي إن احنا نتعلمه إن يبقى عندنا حدس ليتورجي. يعني إيه حدس ليتورجي؟ يعني لازم لما أقرأ أي نص ليتورجي، لو عشت سنين أدرس هذا الأمر وأتتبعه، يبقى قبل ما أسأل السؤال أدور الأول على التاريخ الليتورجي لهذه الجزئية. أنا ما بحثتش في هذه الجزئية تحديدا، ولكن من خلال ما درسته أو قرأته على مدى السنين أقدر أقول إن الهوس الأول كان بيختم بصلوات موسى رئيس الأنبياء: يا رب اغفر خطايانا. وفي تطور آخر ليتورجي أضاف واحد موضوع بشفاعة العذراء. ده الحدس اللي أنا بحس بيه، لكن كلامي في هذه الجزئية غير موثق لأن أنا ما درستوش، لكن أشعر بهذا. ونفس الكلام ينطبق على الهوس الثاني. هنا في بيحصل تطور ليتورجي في نصوص الصلوات. دي أول جزئية. الجزئية الثانية إنه ليس بالضرورة إن يتحط العذراء في البداية عشان ما تكونش تأثير يهودي. عندنا أمثلة لهذا الأمر. يعني مثلا في مجمع القداس: هذا هو أمر ابنك الوحيد أن نشترك في تذكار قديسيك. تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين أرضوك منذ البدء، أبائنا القديسين رؤساء الآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والإنجيليين والمعترفين والشهداء إلى آخره. وفي الآخر وبالأكثر القديسة المملوءة مجدا العذراء كل حين والدة الإله مريم. هنا ما جاش اسم الست العذراء في البداية،